ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبداو هاد la vidéo، ما تنساوش الصلاة والسلام على رسول ريحه وتخرجني من داري، اقسم بالله ماني خارج لكم. ها ولا قاعد قالت فيا حتى خرجت. ها ولا ها ولا، بارطاجيو بارطاجيو. شاب هذا الشاب دايرة ظالم هذا. هاد المواطن اللي راهو امامكم صور هاد la vidéo اليوم الاحد 28 ديسمبر 2025 بولاية وهران. وعلى حساب كلام خونا هذا، اليوم جاو يريبولو السكن ديالو وهو داخل الدار وبدون اي وثيقة ولا علم، يعني ما قالوا له، ما خبروه بلي راح نريبو لك ما والو. مع العلم هذا الانسان خوتي قال لك يمتلك عقد السكن، يعني عنده العقد تاع السكنة هذه، وحبوا يريبوا له هو و14 واحد معاه. ولهذا خرج اليوم الاحد في بث مباشر ونشر الفيديو تاعو هدايا. هاي ما نطولش عليكم، نخليكم مع la vidéo خوتي. Bon، السلام عليكم. احنا سكان تاع حي بومبلعيد. انا سموني مالك عبد المالك، دارنا rez-de-chaussée وعندي سكن acté بال livret de famille، عندي livret de famille، عن كل شيء acté. وراني جاي سكنتي وراهم يهدموا، وانا داخل سكنتي وراني داير live. السلام عليكم. راني داير live، نتوما الهابيل. عمالة عمالة، هم جايين يهدموا لي. هاي بوكرا راه يتهدم. عندي livret de famille تاعي، عندي زوج تاع les livrets de famille، وعندي l'acte تاعي، وعندي CTC اللي prouver باللي la cité تاعي ما راهيش معرضه للهدم. هذا ما جاب لي لا محضر قضائي، ما جاب لي لا محضر تبليغ رسمي، لا محضر قضائي بالامر بالهدم، ما جاب لي لا CTC اللي prouver la cité تاعي باللي راهي معرضه للهدم. ريحه وتخرجني من داري، اقسم بالله ماني خارج لكم. ها انا قاعد قالت فيا حتى خرجت. ها انا ها انا، بارطاجيو بارطاجيو. شاب هذا الشاب دايرة ظالم. هذا الشاب دايرة تاني بغى يدير لي قالب، بغى يدير لي سكن ملكية، بغى يديه لي. ها انا وهدد خويا بلي غادي لو كان يهدر يديه لي الحبس. ها مالا ها مالا، الشرطة عند الدار. السلام عليكم. انا راني في داري وما غاديش نخرج، وما نخافش من الموت وما نخاف الا من ربي. السلام عليكم. سي تبون، سي كيسموه الوالي، انتم عطيتوا هذا امر بالهدم، وهذا امر غير قانوني. ما كان لا محضر قضائي باش تهدم سكنه، الا قالك تمد محضر قضائي رسمي، ولا قالك تمد تبليغ رسمي من عند l'huissier ولا، وفيه délai، هذاك ال délai فيه وقت، فيه 10 ايام ولا 15 يوم، يقول لي بلي هدم، يقول لي بلي باغي نهدم. هذا انا ساكن بيا بدارنا، في دارنا و acté، عندي عقد ملكية، انا ما كراي ما والو، راني ساكن في سكنتي. ها مالا شو يهدموا لي، ها مالا la police. وما هذاك راني نهدر راهم داركين ملهيه، بكره راه يتهدم ملهيه. ها مالا ها مالا، السلام عليكم. ها مالا ها كتفرجوا فيهم غاية، بارطاجيوهم. السلام عليكم. انا ما نخافش غير من ربي، ولا عنده شيف دايرة، الا عنده وجه وجي قابل جي قابل. هذه la cité، هذه la cité راهم بايعينها، راهم بايعينها ال promoteur، وراهم بيخرجوني انا وبيخرجوا لنا 14 واحد. انا ولا يجي يحوس عليا صباح كي نكون خارج للخدمة، نخرج على 6 تاع الصباح وندخل في الليل، كي نخرج يطبطب عليا ما يلقانيش في الدار، دار لي dossier باللي ما رانيش في الدار. ما تحاولش عليا، ما راني في داري وما نسمعش بيكم كاع. ولا بغيت نروح ب 30 عام تاع حبس، اقسم بالله ما نسمع بيكم. نتوما بتخرجوني من حقي، من حق ما غاد ما عنده مين يجي. ما عندك هاي حوسي يهدم لي السكن تاعي. ها مالا ها مالا ال dossier تاعي، ها مالا ها مالا ال dossier تاعي. السلام عليكم. ها مالا ها مالا عقد الملكية تاعي، ها مالا CTC، وها مالا ها مالا تاع كيسموه تاع السيد الوالي الاخر، وها مالا ها مالا راه يحوس يهدم لي. ها مالا ها مالا العقد تاعي، ها مالا عقد ملكية، ها مالا.